السلام عليكم البنات، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم اليوم في قناتنا عالم مروه جزائرية او مروه lifestyle. كما عودتكم البنات بالوصفات الى الاقتصادية والروتينات و les bons plans، même تاني غادي نولي ندير معكم les vlogs. Décidé باش نعاود نولي اليوتيوب، mais ما عليكم غير تحفزوني وتدعموني وتشجعوني بال j'aime وال partage مع الاحباب تاعكم. même هنايا البنات بغيت ن partager معكم المشاريع اللي خصص ان استعملتهم و est-ce que كانوا مفيدين ليا ولا لا. même دورات يعني تاع les cakes personnalisés، les meringues، اي حاجة تبان لكم مشروع سيها معاكم ونعطيكم الراي تاعي الشخصي، و même تاني نعطيكم des astuces على الحياة الزوجيه، على تربيه الاولاد، على les routines، على الاقتصاد. انا عارفين بلي المواد الغذائية طلعت بسومه خيالية وجنونيه، donc كل هذا راح نعاود نوريكم la chaîne باش ندعموا بعضنا بعض، باش نكونوا positifs، باش وحده تتكل على وحده. même تاني تخلوا لي الاراء تاعكم في ال commentaire، ارائكم يهموني بزاف. même هنا تاني بنات وليت نوري لكم les gâteaux كي نديرهم sur commande، نعطيكم السعر، نعطيكم مين شريت صوالح من الوهران. Voilà البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وما طولتش عليكم. الى الملتقى ان شاء الله. عجبكم الفيديو حفزوني ودعموني باش نبدا لكم الفيديو ان شاء الله جديد.